السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بالجميع وتحية إليكم من جديد. برنامج اليوم كالعادة للإجابة عن أسئلة الإخوة والأخوات المتتبعين الأوفياء للقناة. وبالنسبة للإخوة الذين لم أدرج أسئلتهم في برنامج اليوم، أعدكم إن شاء الله بأنني سوف أدرج أسئلتكم في البرنامج المقبل، متمنيا للجميع التوفيق والنجاح والسداد في حياتكم. وقبل البدء في البرنامج لا بأس أن أشكركم جزيل الشكر على وفائكم وصدقكم واحترامكم وعلى تفاعلكم معي ومع القناة، متمنيا أن أكون دائما عند حسن ظنكم جميعا، وبالتوفيق للجميع. ولا تنسوا أن تشتركوا في القناة. أبدأ بالسؤال الأول من طرف الأخ رضوان لباب، يقول: أخي جلال، أمي عندها البطاقة الخضراء في تكساس وعندها 68 سنة، وقامت لنا بعملية لم شمل الأبناء فوق من 21 سنة. كم المدة الزمنية؟ وهل سن أمي سوف يؤثر على الملف؟ وجزاك الله خيرا. إذا هنا الأخ الكريم لازم أن توضح لنا متى تم التقديم على لم شملكم، وعندما قدمت لكم الأم، هل يعني الحالة الاجتماعية التي تخصكم، هل أنتم كنتم متزوجين أم عازب مثلا، أو الأخت هي عازبة؟ كذلك نقطة مهمة، الولاية التي تم فيها التقديم، وبالنسبة الوالدة متى دخلت إلى الولايات المتحدة الأمريكية؟ وهل البنت مثلا أختك هي التي قدمت لها على لم الشمل، أم الأب هو الذي قدم لها على لم الشمل، أو أخوك مثلا مقيم بالولايات المتحدة قام بلم شملها إلى الولايات المتحدة؟ لازم أن توضح لنا هذا، وإن شاء الله خير سوف أجيبك بالواضح أكثر وأكثر. وبالطبع سوف نوضح لكم المدة الزمنية التي ممكن إن شاء الله أن يلم شملكم إلى الولايات المتحدة. بالطبع الأبناء الذين نقدم لهم متزوجين وأعمارهم تفوق 21 سنة، لازم على الآباء أن نجد لديهم الجنسية الأمريكية. وعلى حسب ما استنتجت أعماركم أنتم فوق من 21 سنة، الأم لديها البطاقة الخضراء. بالطبع قانون الهجرة الأمريكي يخول لها أن تقوم يعني بلم شملكم إلى الولايات المتحدة. نفرض مثلا الأم ليس لديها القدرة الكافية للم شملكم، هنا ممكن أنها تستعين بقريب من العائلة بأمريكا أو صديقة لها بأمريكا، وهنا بالطبع سوف يتم ضمانكم أو التكفل بكم من طرف سبونسور الذي سوف تستعين به الأم بأمريكا. ولكن الأخ رضوان لازم أن توضح لي بالنسبة للأم متى دخلت إلى الولايات المتحدة الأمريكية، والطريقة التي دخلت بها، هل هي عن طريق لم شمل من طرف الوالد، أو من طرف الأخ الأكبر لكم، أو الأخت مثلا التي هي مقيمة بالولايات المتحدة؟ إذا هنا الأخ رضوان لا داعي للقلق، وإن شاء الله عندما سوف تجيب على النقاط التي سألتك عليها قبل قليل إن شاء الله سوف أجيبك بالواضح أكثر وأكثر. ولا بأس أن توضح لنا بالنسبة للأم، هل هي مكلفة محامي هجرة للاشتغال على الملف؟ وكذلك أؤكد على الولاية التي تم فيها التقديم، وهل الأم هي مستقلة حاليا لديها شقة تستأجرها لوحدها، أم أنها تسكن مع الأخ أو الأخت أو مع الوالد أي الأب؟ أتمنى أن تكون هذه النقاط واضحة، وإن شاء الله سوف أجيبك في البرنامج المقبل على كل ما هو مطروح من طرفكم. إذا وضح لي النقاط التي سألتك عليها عبر تعليق في القناة، وسوف أهتم بسؤالك من جديد وأجيبك وبالتوفيق. وكذلك هناك سؤال آخر من طرف الأخ رضوان لباب، يقول: هل من حظوظ للمقيمين في أوروبا من الحصول على الفيزا؟ إذن هنا لازم أن توضح لي أخي رضوان، هل أنت تقصد الذين هم مقيمون بأوروبا، هل ممكن لهم أن يتحصلوا على فيزا للدخول إلى الولايات المتحدة الأمريكية؟ نعم أخي، رغم أننا سوف نجد مقيم بأوروبا مثلا إقامة قانونية، إن شاء الله ممكن أنه يقدم على فيزا للدخول إلى الولايات المتحدة الأمريكية على مختلف التأشيرات. فقط لازم أن نجد هذا الشخص الذي هو مقيم في أوروبا تستوفي فيه الشروط الموضوعة في قانون كل فيزا باسمها. أتمنى أن يكون يعني الجواب واضح، ومرحبا بك. وهناك سؤال آخر من طرف الأخ كريم، يقول: سلام أخي، بالنسبة لأبناء الأخ هل ممكن لم شملهم؟ إذا أردتم أن تقوموا بلم شمل أبناء الأخ فلازم
أولا تقوم بلم شمل الأخ، وفي حالة مثلا لديه أبناء أقل من 21 سنة بالطبع سوف تتم إجراءات لم شمل الأخ مع أبنائه إلى أمريكا. وفي حالة مثلا قمتم بلم شمل الأخ بأمريكا، فالأخ ممكن له أن يقوم بالتقديم على لم شمل أبنائه إلى أمريكا. أما إذا كان قصدك لم شمل أبناء الأخ بدون أنكم تقومون بلم شمل الأخ، فهذا لا يمكن. بالطبع قانون الهجرة الأمريكي يخول للمهاجر المقيم بالولايات المتحدة، سواء لديه جرين كارد أو لديه الجرين كارد مع الجنسية الأمريكية، أن يقوم بلم شمل الأزواج الأبناء سواء فوق وتحت 21 سنة، متزوجين أو غير متزوجين، لم شمل الوالدين ولم شمل الإخوة، هؤلاء كدرجة أولى ودرجة ثانية. أما بالنسبة للم شمل الأسرة أو العائلة خارج إطار درجة أولى أو درجة ثانية، أزواج أبناء إخوة ووالدين، فهؤلاء غير معنيون بلم شملهم إلى أمريكا. مثلا أبناء الأعمام، أبناء الخالات والعمات والأخوال، هؤلاء أخي الكريم لا يمكنكم أن تقوموا بلم شملهم. كذلك أبناء الأخ لا يمكنكم لم شملهم إلى أمريكا. فقط وضحت لك ممكن أن تقوم بالتقديم للأخ، وإن شاء الله الأخ في حالة الأبناء أقل من 21 سنة ممكن أن الأمور تمام، تقدم لهم جميعا للم شملهم. وكذلك في حالة أن الأخ مثلا لم شمله بأمريكا ولديه أبناء صغار أو أبناء أقل من 21 سنة، ممكن أنهم يقوم بالتقديم لهم على لم شملهم إلى أمريكا، ليس هناك بالمشكل. أتمنى أن يكون الجواب واضح، ومرحبا بك. انتقل إلى سؤال آخر من طرف الأخ بوديا زكريا، يقول: ما هي شروط رخصة عمل كحارس أمن بالولايات المتحدة؟ وشكرا. العفو أخي زكريا. إذا أردت أن تستفيد أكثر وأكثر، ممكن أن تقوم بالعودة إلى برامج عبر القناة. وضحنا نقاط مهمة عن عمل حارس أمن بالولايات المتحدة الأمريكية. هنا لازم أن تتوفر الشروط المستوفية في المهاجر. نجد أولا لديه جرين كارد، وكذلك نجد معه بالطبع شهادة تدل أو تثبت بأنه لديه خبرة في عمل حارس أمن بالولايات المتحدة الأمريكية. وبالطبع ممكن أنه يجتاز اختبار لهذه المهنة التي سوف يشتغل فيها بالولايات المتحدة كحارس أمن. ونؤكد بأن هذه المهنة أو هذا العمل هو متوفر في الولايات المتحدة الأمريكية، ولكن هناك شروط لازم أن تتوفر في الشخص الذي يريد أن يعمل في هذا المجال. والشروط أخي ذكرناها لكم. ممكن جرين كارد لدى هذا المهاجر، أو مثلا لديه جرين كارد مع الجنسية الأمريكية، ونزيد عليها شهادة تثبت بأن هذا الشخص الذي يريد أن يشتغل كحارس أمن يتوفر على شهادة فيها خبرة بالطبع. وممكن أنه إن شاء الله سوف يجتاز اختبار آخر لدى هذه الشركة أو الإدارة أو معمل إلى غير ذلك، وممكن إن شاء الله سوف يشتغل كحارس أمن بالولايات المتحدة. أتمنى أن يكون الجواب واضح، ومرحبا بك. انتقل إلى الأخت فريدة، تقول: الكاس نمبر الذي يخصها وهو 11,000، متى موعد المقابلة؟ إذن هنا الأخت الكريمة لازم أن توضحي لي القارة التي تنتسبي لها أو البلد، إن شاء الله سوف أجيبك في البرنامج المقبل، ليس هناك من مشكل. وممكن أنني سوف أقرب لك الموعد أو موعد المقابلة التي تخصك. ليس سوف أوضح لك التاريخ بالضبط، بل سوف أقرب لك المسافة فقط. إذن كل من تصدر أرقامهم في النشرة الشهرية لازم أنهم يتهيئوا ويستعدوا لاستقبال رسالة الموعد والمقابلة. الأخت الكريمة، إذن عن متى موعد المقابلة لا يمكن لأي شخص أن يجزم أو يؤكد لك التاريخ الذي هو متعلق بموعد مقابلتك بالسفارة الأمريكية. إذن ممكن أن توضحي لنا بلدك، من أي بلد أنت، لكي أعرف القارة التي تنتسبي إليها، وإن شاء الله سوف أهتم بسؤالك من جديد، وسوف أقرب لك فقط عن متى
موعد المقابلة ليس التاريخ بالضبط. وبالتوفيق ومرحبا بك. انتقل إلى الأخت لولو، تقول تحليل منطقي. شكرا. العفو. ترامب ضد الهجرة الشرعية فقط. أنا من كاليفورنيا. تعليقي هنا متتبعة من زمان لقناة. الأخت الكريمة، ممكن أن تذكريني باسمك؟ ولو أنه تذكرت بعض النقاط. ممكن أشارت لي بأنه أعرف يعني كل يعني الكلمات التي كتبتها في التعاليق السابقة. نعم، أنت متتبعة منذ زمان لقناتي. وكذلك بالنسبة للنقاط التي قمت بإدراجها في تعليقك عبر القناة هي نقاط مهمة. واتضح لي بأنك قمت يعني بالاطلاع على البرنامج المتعلق بسياسة ترامب عن الهجرة الغير الشرعية بالولايات المتحدة الأمريكية. بالطبع أنت كما وضحت ترامب هو ضد الهجرة الشرعية. هنا نؤكد من جديد، الهجرة الشرعية بالولايات المتحدة محفوظة ومكفولة من طرف قانون الهجرة الأمريكي. ترامب لديه تشديد، والأولوية هي أن يقوم بترحيل المهاجرين الغير الشرعيين إلى بلدانهم الأم. أما بالنسبة للذين هم مقيمون جرين كارد أو مثلا لديهم جرين كارد مع الجنسية الأمريكية، فهؤلاء بالطبع سوف يظلوا بالولايات المتحدة محترمين. لن تمسهم أشياء ممكن أن تمس إقامتهم بالولايات المتحدة عن طريق الرئيس الجديد ترامب. وممكن أنني تذكرتك أنت من الجزائر. نتمنى لك التوفيق، وممكن أنك إن شاء الله تشيري لي عبر تعليق بالقناة هل أنا تذكرتك فعلا بأنك أنت مواطنة يعني جزائرية مقيمة بالولايات المتحدة الأمريكية. بالضبط، أنت بالولايات المتحدة الأمريكية، وأتمنى لك التوفيق وتشكري على التعليق المحترم من طرفك، ومرحبا بك من جديد. أضافت الأخت لولو، تقول تحية لك أخ جلال، إن شاء الله تكون بالصحة الجيدة، وبارك الله فيك على التحليلات المفيدة للجالية المقيمة بأمريكا ولكل من هو مهتم بقناتك الهادفة. ألف لايك وألف شكر. جزاك الله خيرا عن التعليق المحترم من طرفك، ومرحبا بك دوما في القناة. أيها تساؤل من طرفك أرحب به، مثلك ومثل الإخوة والأخوات المتابعين للقناة، وتشكري من جديد على كل التعاليق المحترمة من طرفك. جزاك الله خيرا. انتقل للأخ سلسال، يقول شكرا لك سيدي على المعلومات الجميلة. العفو، وأريد أن أعرف متى أقدر أن ألم شمل أبنائي بعد هجرتي لأمريكا عن طريق الهجرة العشوائية أي القرى الأمريكية، وما هي الشروط التي يجب توفرها بأولادي للم شملهم؟ أرجو الإجابة وشكرا. إذن هنا بالمختصر المفيد وبالجواب الواضح، في حالة مثلا أنك والحمد لله فائز بالقرى الأمريكية وأتممت الإجراءات وتحصلت على فيزا القرى الأمريكية ودخلت إلى أمريكا والأبناء هم خارج أمريكا، فالشروط التي لازم أن تتوفر فيك أنت أولا إذا أردت أن تقدم لهم، لازم أولا أن تحصل على الجرين كارد، ثم تستقر ريثما تسوي الوضع، السكن وإلى غير ذلك من الأشياء التي ممكن أنك بالطبع تشتغل عليها على السريع في مدة وجيزة 4 أشهر أو 6 أشهر أو سنة. ممكن آنذاك تقدم للأبناء، ولكن هناك شروط لازم أن نحترمها. بالنسبة للأبناء ممكن أن تقوم بالتقديم فقط للأبناء الذين أعمارهم تفوق 21 سنة وأقل من 21 سنة، شرطة ونسطر عليها شرطة أن نجدهم غير متزوجين. أما بالنسبة للأبناء الذين هم متزوجين فلازم أنك تقيم بالولايات المتحدة ما بعد الجرين كارد ب5 سنوات لكي تتحصل على الجنسية الأمريكية. هذا إذا أردت أن تقوم يعني بلم شمل الأبناء الذين أعمارهم بالطبع سواء تحت أو فوق 21 سنة متزوجين. أما في حالة الأبناء أعمارهم تقل عن 21 سنة أو فوق 21 سنة غير متزوجين، فقانون الهجرة الأمريكي يمنحك بالطبع الفرصة للتقديم لأبنائك على لم شملهم إلى أمريكا عند دخولك إلى أمريكا،
وتحصلت على الجرين كارد، تصبر ريثما تسوي الوضع، السكن إلى غير ذلك من النقاط المهمة التي يبحث عليها المهاجر، ثم قم بالتقديم للأبناء شرط أن نجدهم غير متزوجين سواء تحت أو فوق من 21 سنة. أتمنى الأخ الكريم أن يكون الجواب واضح، ولا بأس أن توضح لنا جنسيتك من أي بلد أنت، وكذلك توضح لنا هل أنت فائز بالقرعة الأمريكية لسنة 2024 وأتممت الإجراءات، أم أنك فائز بالدي في 25 ومثلا أتممت الإجراءات، أو أنك لا زلت لم تتمم إجراءات الحصول على الفيزا. وبالتوفيق. أنتقل إلى الأخت دنيا العجائب، تقول رقمي 61,000، ممكن أنه هناك حظ. وشكرا أخي جلال على المستجدات، العفو. إذا نؤكد، لازم أن توضحي لنا جنسيتك من أي بلد أنت لكي أعرف القارة التي تنتسبي لها، لأنه الرقم أنت وضحتي الكاس نمبر الذي يخصك أي رقم فوزك، ولكن لم توضحي لنا جنسيتك من أي بلد أنت. هل أنت من قارة إفريقيا أو آسيا أو أوروبا أو أمريكا الشمالية؟ هذا سوف يوضح لي نقاط مهمة، وسوف أوضح لك مستقبلا عبر القناة هل هناك حظ للتوصل برسالة الموعد والمقابلة وإتمام الإجراءات والحصول على الفيزا لتحقيق الحلم الأمريكي. أتمنى الأخت دنيا العجائب أن يكون الجواب واضح، ومرحبا بك. أنتقل إلى سؤال آخر من طرف أديتور، يقول كيف أتواصل معك الأستاذ جلال؟ إذا هنا الأخ الكريم، إذا أردت أن تتواصل معي فالقناة ترحب بالجميع، وبالطبع سبق أنني أجبت على نقاط عديدة متعلقة بنفس السؤال المطروح من طرفكم، لأن هناك إخوة متابعين سواء من القدماء أو الجدد لديهم تساؤل عن كيفية التواصل معي. إذا أردت أخي أن تتواصل معي فقط عبر القناة، ممكن أن تضع تعليق كسؤال عبر القناة، وإن شاء الله سوف تجد الجواب الكافي الشافي لكم بإذن الله عبر القناة. ليس هناك من مشكل، لأنني لا أستثني منكم أحدا. وبالطبع التواصل أخي فقط عبر القناة، ليس هناك من طريقة أخرى للتواصل معي. إذا كان لديك سؤال فممكن أن تطرحه، وإن شاء الله سوف أجيبك عبر برنامج أسئلة وأجوبة، ليس هناك من مشكل، وبالتوفيق. أنتقل إلى سؤال آخر من طرف الأخت سلمى، تقول متى نشرة ديسمبر؟ إذا هنا الأخت الكريمة، سبق أنني قمت بتنزيل برنامج متعلق بالنشرة الجديدة الرابعة في النصف من هذا الشهر، ممكن أن تقومي بالعودة إليها لكي تستفيدي أكثر وأكثر، ولكي تعرفي هل الكاس نمبر أو رقم فوزك من ضمن الأرقام التي صدرت في النشرة الشهرية. أتمنى أن يكون الجواب واضح. وللتأكيد، النشرات الشهرية تصدر دوما في النصف من كل شهر عبر الموقع التابع لوزارة الخارجية الأمريكية، والذي يتعلق بالكاس نمبر الذي نجده في النشرات الشهرية جدولا. وبالطبع كل قارة سوف نجد رقم يخص فائزها. أتمنى أن يكون الجواب واضح، ومرحبا بك. انتقل إلى سؤال آخر من طرف الأخ سام بن خلان، يقول أنا زوجتي أمريكية، كم تستمر المعاملة؟ إذا هنا إذا مثلا الزوجة قدمت لك على فيزا سي آر 1، المعاملة قد تصل إلى 2 سنين، وممكن أنها تصل إلى أكثر من 2 سنين، وسوف نحسبها ب2.5 أخي الكريم. هذا إن وجدنا مثلا عرقلة أو هناك وثائق تطلب في المراحل المبدئية بالولايات المتحدة، سواء لدى ناشونال فيزا سنتر ولدى مركز الهجرة والمواطنة USS أخي الكريم. ممكن أن توضح لنا جنسيتك من أي بلد أنت، وهل الزوجة قدمت عن طريق محامي بنعم أم لا، وكذلك توضح لنا وضع الزوجة بأمريكا، وإن شاء الله سوف أجيبك في البرنامج المقبل. ونقطة كذلك مهمة أخي الكريم، إذا أردت أن تستفيد أكثر وأكثر، ممكن أن تقوم بالعودة إلى برامج عبر القناة وضحنا فيها نقاط مهمة عن إجراءات معاملات لم شمل الأزواج إلى أمريكا، سواء من طرف المواطنين الأمريكيين أبناء البلد، أو عن طريق مثلا جنسيات مختلفة سواء عرب أو جنسيات من أمريكا الجنوبية أو اللاتينية إلى غير ذلك أخي الكريم. أتمنى أن يكون الجواب واضح، ومرحبا بك. هناك أخ ماروك مورو، يقول الأخ جلال ممكن أردت التواصل معك، ممكن أن تتواصل معي فقط أخي
عبر القناة. ضع سؤالك وإن شاء الله سوف أجيبك. بالطبع الأخ أشار بأن طلبه أو تقديم طلبه تم منذ 11 سنة، وحاليا الطلب لدى National Visa Center Embassy ولا زال لم يتوصل بأي جواب. وأكد بأن الملف قد دفع منذ سنة 2013. إذا لا داعي للقلق أخي. مورو، ممكن أن توضح لنا هل أنتم مقدمون الطلب أو ملفكم عن طريق محامي هجرة بنعم أم لا، الولاية التي تم فيها التقديم إلى غير ذلك؟ إذن هنا لا داعي للقلق مادام أنه طلبكم لدى ناشونال فيزا سنتر، فإن شاء الله أموركم تمام. صبرا جميلا، وإن شاء الله أمورك سوف تمر مرور الكرام وسوف تشاطرني الرأي عما قريب. ولكن لازم أن توضح لي بالنسبة للطلب الذي قدم لكم بالولايات المتحدة، هل هو لم شمل أبناء فوق من 21 سنة متزوجين، أم مثلا مقدم لكم على لم شمل إخوة؟ لازم أن توضح لنا هذا. بالطبع أنت وضحت فقط بأن قدم منذ سنة 2013 ولم توضح لنا نوع الفئة أو الفيزا التي هي مقدمة لكم، وإن شاء الله سوف أجيبك في البرنامج المقبل. ولا داعي للقلق أخي. ألتقي إلى بعض التعليق المحترمة من طرف مصطفى حسيكو، الأخ من المتابعين للقناة. يقول ابني جلال: شكرا لك على مجهوداتك وعن التوضيحات، العفو. كذلك أشار مصطفى يقول: ابني جلال كيف ديما مواضيع مهمة، ربي يحفظك. وشكرا، العفو مصطفى، ومرحبا بك دوما في القناة. ولا بأس مصطفى أن تباشر معنا المستجد الذي يتعلق بلم شمل الابن بالولايات المتحدة، ومرحبا بأي سؤال من طرفكم. وأشكر جزيل الشكر كل الإخوة والأخوات الذين يقومون بوضع تعاليق محترمة. وأكتفي بهذا القدر من الأسئلة، وأتمنى من الإخوة والأخوات الذين لا زالوا لم يشتركوا في القناة أدعوكم للاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس ليصل إليكم كل جديد. ولا تنسوا أن تدعمونا دائما باللايك لكي نصل إلى أكبر نسبة من المشاهدة. وبالنسبة للقناة محتواها كامل وشامل عن الهجرة والمهاجر إلى الولايات المتحدة الأمريكية بشكل عام وكتعريف. وإذا لديكم أسئلة ممكن طرحها كتعاليق عبر القناة كأسئلة، وإن شاء الله سوف تجدوا الإجابة عبر البرنامج المعروف في القناة، برنامج أسئلة وأجوبة، لأنني لا أستثني منكم أحدا. وبالتوفيق للجميع، وإلى لقاء قريب بإذن الله، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.